نحمده ونصلي على رسوله الكريم صدر محترم حضرت خاتمانی صاحب رحمت برکاتہم، سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجلس احرار اسلام کا دستور و منشور قرآن مجید ہے، اور قرآن کے اس دعوت کو اور اس پیغام کو اور مجلس احرار اسلام کے دستور و منشور کو امام اہل سنت سید ابو معاویہ ابو ذر بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے چند شعروں میں اس کو بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا، جو قصد منزل حق ہے، جو قصد منزل حق ہے، تو پھر کتاب مبین کو ہجوم تیر شبی میں چراغ راہ بناؤ۔ یہی ہے درس اخوت، یہی پیام بقا ہے کہ آدمی کے ستم سے تم آدمی کو چھڑاؤ۔ میں مجلس احرار اسلام ملتان کے ناظم تبلیغ مفتی نجم الحق صاحب کو درخواست پیش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور خطبہ استقبالیہ اور معزز ضیوف کو دعوت دیں۔ محترم مفتی نجم الحق صاحب۔ بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب من أعماق قلبي إصالة عن مجلس أحرار إسلام ونيابة عن جميع الإخوة المستمعين بجميع ضيوفنا الكرام والقراء العظام الذين تشرفوا من جمهورية مصر الإسلامية. وإن تلاوة القرآن الكريم بلحن داود عليه الصلاة والسلام ولحون العرب وأصواتها مما يميز أرض مصر من بين جميع العالم الإسلامي. ولا تخفى على أحد العلاقة القوية المتينة لأهل مصر بالقرآن الكريم، وهي كعلاقة البلابل بالورود والأزهار. ولأجل ذلك أصبح أهل باكستان يحبون أرض مصر وأهلها. ولكم من أعماق قلوبنا جزيل الشكر وأطيب التحايا والتهاني، إذ قد أجبتم ولبيتم بدعوتنا وطلبنا. فقدومكم الميمون شرف وعز لنا، ولمؤتمر ختم النبوة لا يوجد فوقه شرف وعز. أود أن ألفت انتباه جميع الضيوف الكرام وعنايتهم الكريمة إلى كلمة بسيطة عن مجلس أحرار إسلام. معشر الضيوف الأكارم، إن لهذا المسجد مسجد أحرار، ولهذا المكان شناب نكر، ولهذه الجماعة مجلس أحرار إسلام تاريخا متألقا رائعا. وتاريخ الأحرار مشحون بالحركات النشيطة الممتازة المتميزة. وهذه الجماعة المباركة لها أيام مقرونة ومصحوبة بالتضحيات التي لا تحصى في استقلال البلد وإقامة الخلافة الإسلامية وتنفيذ شرع الله الذي لا شريك له. قد بذلت هذه الجماعة الطيبة جهودا حثيثة في الكفاح عن ختم النبوة والرسالة المحمدية والدفاع عن أعراض الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، وفي حركة إحياء أسماء الصحابة والصحابيات رضي الله عنهم أجمعين وترويجها في البلاد الإسلامية. ولا يمكن لأحد أن يذكر حركة استقلال البلد الحبيب وحركة الدفاع عن ختم النبوة ضاربا صفحا عن ذكر الأحرار، فإن هذه الحركات لا يتصور وجودها في هذه البلاد بدون مجلس أحرار إسلام. واليوم بفضل الله تعالى وكرمه يقدم مجلس أحرار إسلام أكثر من 20 مسجدا ومدرسة ومراكزا لخدمات دينية تعليمية في المدن المختلفة تحت القيادة الراشدة الصالحة لفضيلة الشيخ مولانا السيد كفيل البخاري دامت بركاتهم العالية. وجميع هذه المراكز نشيطة في المجال التعليمي والتربوي. إن نطاق الأعمال الفكرية وأعمال النشر يتوسع يوما بعد يوم،
إن الدورة السنوية لختم النبوة ودورات فهم النبوة مستمرة جارية في جميع أنحاء البلاد. المجلة الشهرية باسم نقيب ختم النبوة بمدينة ملتان تطبع منذ 35 عاما، وهذه المجلة تلعب دورا نموذجيا على الصعيد العلمي والفكري، وبالإضافة إلى ذلك هناك تبذل جهود طيبة ويجري نضال وكفاح جاد في مجالات هامة جدا، من دعوة غير المسلمين إلى الإسلام وإلقاء الدروس على موضوع ختم النبوة ورد الفرقة القاديانية وكفالة حديث السن بالإسلام وغيرها. ينشر ويوزع الأدب والمواد المطبوعة الأخرى بعدد كبير وكمية هائلة حول حفظ عقيدة ختم النبوة ونشرها ودحض الفرقة القاديانية. أسأل الله أن يتقبل جهودنا ويوفقنا لما يحب ويرضى، آمين يا رب العالمين.